ازيكم عاملين ايه؟ اهلا بيكم في حلقه جديده من برنامج المتنوع، ومعاكم اياد هاني. ويلا نشوف حلقه النهارده. اول حاجه كده، في ناس مدمنه يوتيوب، فبالنسبه لها ان هي تخش تجيب اغاني مثلا من على حته تانية، لا دي مشكله. في ناس مدمنه ان هي تفتح الاغاني من على اليوتيوب بس في مشكله طبعا كلنا بنواجهها، اللي هي مجرد ما نخرج من الابلكيشن بتاع اليوتيوب الاغنيه بتفصل طبعا عشان بيبقى فيديو وكده. فانا جايب لك النهارده حل من غير اي برامج، من غير اي حاجه. تعال نشوف ازاي هنشغل الاغاني وما تفصلش. اول حاجه هنعملها، مش هنخش على اليوتيوب، لا احنا هنخش على جوجل كروم المتصفح بتاعنا عادي، تمام، وهنكتب في السيرش youtube.com. تمام، اهم حاجه تكتب youtube.com، لان انت لو دخلت كتبت يوتيوب بس هيشغل لك اليوتيوب الابلكيشن نفسه اللي على التليفون. تمام، فانت مجرد ما تكتب youtube.com هيدخلك بقى على اليوتيوب. هتدوس على الثلاث نقط وتدوس على كلمه ديسكتوب سايت، او بالعربي اسمها العرض باصدار سطح المكتب. هتعلم عليها دي. هنيجي مثلا نعتبر ان الفيديو ده اغنيه، تمام. ده طبعا اخويا يوسف فوزي بيقدم محتوى جميل جدا، بخش دعموه، خشوا اتفرجوا على الفيديو، تمام. وليكن ان دي فيديو اغنيه، عايزين بقى احنا مجرد ما نطلع نشغل اغنيه عادي، تمام. كل اللي علينا ان احنا هنعمل ايه؟ هنشغل الفيديو وهنطلع منه. مجرد ما هتطلع منه هتنزل شريط الاشعارات بتاعك، هتلاقي العلامه دي كروم جايبها لك. مجرد ما تدوس هنا هتسمع ان الفيديو شغال عادي، او اغنيه هيبقى شغال معاك عادي، وهتفضل تعمل انت بقى ايه؟ اي حاجه، بدل ما تخش على اليوتيوب ومجرد ما تطلع من الفيديو الاغنيه تقفل معاك. ففي الحاله دي بتخش بقى، لان هو بيبقى بفيديو، بتخش على الضبط وبتختار الكواليتي، بتخليها 144 اللي هي اقل حاجه، لان انت كده كده مش هتستخدم الفيديو عشان ما يسحبش معاك نت. دلوقتي مثلا في حد عامل لك بلوك على الواتساب، تمام، وانت عايزه تبعتي له مسج مهمه جدا، او في مثلا كنت بتتكلمي مع ولد، ماشي، وهوبا مره واحده لقيتيه شتمك مره والثانيه وراح عامل لك بلوك عشان ايه؟ ما تلحقيش تشتميه. حاجه بتحصل. ازاي بقى تخشي له بقى برضه هو عامل لك بلوك؟ ازاي تخشي له وتبعتي له مسجات؟ اقول لك، في وسيله ثالثه هنحتاجها، يعني شخص ثالث معاكم. الشخص الثالث ده مثلا يفترض مثلا هو هيكون صاحبتك. طبعا اول حاجه هتديها رقم، هتسجله عندها، تمام، وتطلبي منها ان هي هتدخلكوا جروب على الواتس، تدخل رقمك ورقمك، واول ما تدخلكوا انتوا الاثنين تسحب نفسها هي ايه؟ وتعمل ليف جروب وتخرج من جروب واديله بقى، اديله. ودي حركه طبعا جميله جدا وبتنفع في اوقات. طبعا في حد عايز طبعا يبعت مسج مهمه للشخص اللي هو عامل له بلوك، فالطريقه دي بتنفع جدا، ان هو في شخص ثالث يخش الموضوع وتديله رقم الشخص اللي عامل لك بلوك، يبدا الشخص الثالث ده يضيف الرقمين في جروب ويطلع هو من الجروب، وتقول له الحاجات اللي انت عايز تقولها بطريقه جميله جدا من غير اي برامج. الحاجه اللي بعد كده حاجه جميله جدا بتريح البال كده، والله بتريح البال، انا نفسي بستخدمها. ايه هي؟ في معظمنا طبعا الاكتريه بيستخدم الابلكيشن بتاع الواتساب العادي، مفيش اللي هو البلس والذهبي والكلام ده والاخضر والاحمر والاصفر، الكلام ده في ناس كتير ما بتستخدموش. فايه؟ في حاجه جميله ايه بقى بمناسبه الواتساب العادي. ايه هي؟ دلوقتي شخص بعت لك مسج، طبعا هتجيلك الاشعار بتاع المسج، قريتها وانت مش عايز ترد، تمام. في نفس الوقت عايز تكلم حد على الواتس، وفي نفس الوقت مش عايز الشخص اللي بعت لك المسج الاولانيه يشوف ان انت فتحت. هتعمل ايه؟ كل عليك ان انت هتنزل برنامج اسمه جي بي شات اوف. البرنامج ده هيعمل لك ايه؟ هتقدر من خلاله ان انت تفتح الشاتس بتاعت الواتساب بتاعتك وتكلم اي حد، وفي نفس الوقت هتقدر تجمد
تاريخ اخر ظهور بتاعك. يعني وليكن مثلا انت قفلت الساعه 5، هتخش على البرنامج ده وهتلاقي ان شاشاتك كلها، وفي الاخر برضو يعني هتفضل اخر ظهور الساعه 5. يعني من الاخر مش هتحط نفسك في موقف محرج، وفي نفس الوقت هتفتح وتكلم اي حد عندك على الواتساب، وفي نفس الوقت برضو الشخص اللي هو باعت لك مش هيبان له ان انت فتحت، فهتبعد عن اي مواقف محرجه. دلوقتي بقى بعد ما حملنا برنامج جي بي شات اوف، هنخش عليه. بعد كده نديله كل الصلاحيات اللي هتقابلنا، ونعلم على العلامه دي وندوس تحت على جو تو سيتنج، وبعد كده نرجع تاني للبرنامج. دي واجهه البرنامج بتاعنا. هنقول مثلا لو حد مثلا بعت لنا على الواتساب بقى، فهيجي لك طبعا اشعار عادي، فانت بقى مش عايز ترد عليه، وفي نفس الوقت عايز تعمل شات تاني، في نفس الوقت مش عايز الشخص اللي بعت لك يعرف ان انت فتحت. فانت هتعمل ايه؟ كل اللي عليك ان انت بقى هتخش على البرنامج، وعايز شوف بقى انت عايز تبعت لمين، او لو حد بعت لك هيجي لك المسج بتاعته هنا. ولو عايز تبعت انت لحد بتدوس على كونتاكتس، بتلاقي الارقام بتاعتك كلها. ولو عايز تشوف اي ستوري بتلاقي ستيت يو سيف، بتخش عليها بتلاقي برضو الاستوريات بتاعتك كلها. ولو عايز تنزلها كمان ممكن تنزلها. وكده يا صاحبي نكون وصلنا لنهايه الفيديو. طبعا حلقه جميله جدا، فلو عجبتك الحلقه ما تنساش تدعمني بلايك وشير وسابسكريب، وتفعل زر الجرس عشان اي حاجه جديده توصلك. وباي.